أهلا وسهلا فيكم بشركة ثروات الطبيعة اللبنانية. رح نحكي اليوم عن منتج كتير مهم وكتير فعال بثروات الطبيعة اللي هو عسل للرجال. هيدا العسل المركب من عسل الزلوع الجبلي وغذاء ملكات النحل رويال جيلي، بالإضافة لأعشاب مقوية للجسم. هيدا العسل بيتاخد استخدامه ملعقة صغيرة عند اللزوم، عند الحاجة، قبل بنص ساعة. فعاليته مضمونة من أول استعمال، مقوي جنسي للضعف العام وزيادة الطاقة والحيوية، وبيشتغل على تقوية القلب وتقوية الأعصاب. منتج كتير مهم ومنتج كتير فعال، واللي بيجربه مرة بيصير ياخده كل مرة.